بسم الله الرحمن الرحيم حكم حول الجهل والجهال للإمام علي بن أبي طالب عليه السلام قال عليه السلام الجاهل من جهل قدره وقال عليه السلام الجاهل من استغش النصيح وقال عليه السلام الجاهل من أطاع هواه في معصية ربه وقال عليه السلام الجاهل من يعتمد على أمله ويقصر في عمله وقال عليه السلام الجاهل من جهل أمره وقال عليه السلام إن الجاهل من جهله في إغواء ومن هواه في إغراء فقوله سقيم وفعله ذميم وقال عليه السلام إنما الجاهل من استعبدته المطالب وقال عليه السلام الجهل معدن الشر وقال عليه السلام الجهل داء وعياء وقال عليه السلام الجهل أدوء الداء وقال عليه السلام وقال عليه السلام الجهل أصل كل شر وقال عليه السلام الجهل فساد كل أمر وقال عليه السلام الجهل والبخل مساءة ومضرة وقال عليه السلام الجهل في الإنسان أضر من الآكلة في البدن وقال عليه السلام أسوأ السقم الجهل وقال عليه السلام أشقى الناس الجاهل وقال عليه السلام بالجهل يستثار كل شر وقال عليه السلام لا سوأت أشين من الجهل وقال عليه السلام السفه جريرة وقال عليه السلام أعظم المصائب الجهل وقال عليه السلام شر المصائب الجهل وقال عليه السلام من أشد المصائب غلبة الجهل وقال عليه السلام لا مصيبة أشد من جهل وقال عليه السلام لا فقر كالجهل وقال عليه السلام لا فقر أشد من الجهل وقال عليه السلام لا غنى لجاهل وقال عليه السلام غنى الجاهل بماله وقال عليه السلام الجهل أنكى عدو وقال عليه السلام الجهل وبال وقال عليه السلام الجهل بالفضائل من أقبح الرذائل وقال عليه السلام إن الزهد في الجهل بقدر الرغبة في العقل وقال عليه السلام جهل المشير هلاك المستشير وقال عليه السلام عقب الجهل مضرة والحسود لا تدوم له مسرة وقال عليه السلام ويل لمن تمادى في جهله وطوبى لمن عقل واهتدى وقال عليه السلام لا يزكو مع الجهل مذهب وقال عليه السلام الجاهل كزلة العالم صوابه وقال عليه السلام صواب الجاهل كزلة من العاقل وقال عليه السلام الجاهل صخرة لا ينفجر ماءها وشجرة لا يخضر عودها وأرض لا يظهر عشبها وقال عليه السلام احصي الجاهل تسلم وقال عليه السلام إذا شاب الجاهل شب جهله وقال عليه السلام ضالة الجاهل غير موجودة وقال عليه السلام عمل الجاهل وبال وعلمه ضلال وقال عليه السلام مودة الجهال متغيرة الأحوال وشيكة الانتقال وقال عليه السلام مودة العوام تنقطع كانقطاع السحاب وتنقشع كما ينقشع السراب وقال عليه السلام نعم الجهال كروضة على مزبلة وقال عليه السلام لا تعاتب الجاهل فيمقتك وعاتب العاقل يحببك وقال عليه السلام لا يردع الجهول إلا حد الحسام وقال عليه السلام أبغض الخلائق إلى الله تعالى الجاهل لأنه حرمه ما من به على خلقه وهو العقل وقال عليه السلام أهوى النشيء لائمة الجهال وقال عليه السلام إذا علوت فلا تفكر في من دونك من الجهال ولكن اقتدي بمن فوقك من العلماء وقال عليه السلام أجهل الناس مسيء مستأنف وقال عليه السلام أجهل الناس المغتر بقول مادح متملق يحسن له القبيح ويبغض إليه النصيح وقال عليه السلام أعظم الجهل معادات القادر ومصادقة الفاجر والثقة بالغادر وقال عليه السلام من استنع جاهلا برهن عن وفور جهله وقال عليه السلام تكثرك بما لا يبقى لك ولا تبقى له من أعظم الجهل وقال عليه السلام من جهل علما عاداه وقال عليه السلام المرء عدو ما جهل وقال عليه السلام الجاهل لا يعرف العالم لأنه لم يكن قبل عالم وقال عليه السلام الجاهل يستوحش مما يأنس به الحكيم وقال عليه السلام الجاهل لا يرتدع وقال عليه السلام الجاهل لا يرعوي وقال عليه السلام الجاهل من خدعته المطالب وقال عليه السلام العالم ينظر بقلبه وخاطره والجاهل ينظر بعينه وناظره وقال عليه السلام الجاهل إذا جمد وجد وإذا وجد الحد وقال عليه السلام الجاهل لن يلقى أبدا إلا مفرطا أو مفرطا وقال عليه السلام الجاهل لا يرتدع وبالمواعظ لا ينتفع وقال عليه السلام الجاهل لا يعرف تقصيره ولا يقبل من النصيح له وقال عليه السلام ثروة الجاهل في ماله وأمله وقال عليه السلام طاعة الجهول تدل على الجهل وقال عليه السلام عقوبة الجهلاء التصريح وقال عليه السلام غاية الجهل تبجح المرء بجهله وقال عليه السلام كلما حسنت نعمة الجاهل ازداد قبحا فيها وقال عليه السلام لسان الجهل الخرق وقال عليه السلام لسان الجاهل مفتاح حتفه وقال عليه السلام ما أوقح الجاهل وقال عليه السلام لا يرى الجاهل إلا مفرطا وقال عليه السلام الجهل موت وقال عليه السلام الجاهل ميت وإن كان حيا وقال عليه السلام الجهل مميت الأحياء ومخلد الشقاء وقال عليه السلام الجاهل ميت بين الأحياء وقال عليه السلام العلم جلالة والجهالة ضلالة وقال عليه السلام العلم مجلة والجهل مضلة وقال عليه السلام فكر الجاهل غواية وقال عليه السلام الغباوة غواية وقال عليه السلام الجهل يزل القدم ويورث الندم وقال عليه السلام الجهل مطية شموس من ركبها زل ومن صحبها ضل وقال عليه السلام كثرة الخطأ تنذر بوفور الجهل وقال عليه السلام من جهل موضع قدمه زل وقال عليه السلام من جهل كثر عثاره وقال عليه السلام الجهل يجلب الغرر وقال عليه السلام الجهل من انخدع لهواه وغروره وقال عليه السلام قرور الجهل بمحالات الباطل وقال عليه السلام كفى بالاغترار جهلا وقال عليه السلام العلم ينجيك والجهل يرديك وقال عليه السلام جهل الغني يضعه وعلم الفقير يرفعه وقال عليه السلام رأي الجاهل يردي وقال عليه السلام زيادة الجهل تردي وقال عليه السلام وقال عليه السلام كفى بالجهل ضعه وقال عليه السلام من جهل قل اعتباره وقال عليه السلام الجاهل حيران وقال عليه السلام الجهل يفسد المعاد وقال عليه السلام زلة الجاهل معذورة وقال عليه السلام كل جاهل مفتون وقال عليه السلام كم من عزيز اذله جهله وقال عليه السلام للجاهل في كل حالة خسران وقال عليه السلام من جهل اهمل وقال عليه السلام من استطاره الجهل فقد عصى العقل وقال عليه السلام ما كفر الكافر حتى جهل وقال عليه السلام العامل بجهل كالسائر على غير طريق فلا يزيده جده في السير إلا بعدا عن حاجته وقال عليه السلام إنكم لم تحصلوا بالجهل أربا ولن تبلغوا به من الخير سببا ولن تدركوا به من الآخرة مطلبا وقال عليه السلام جهل الشاب معذور وعلمه محقور وقال عليه السلام رب جهل أنفع من حلم وقال عليه السلام رب جاهل نجاته جهله وقال عليه السلام لو أن العباد حين جهلوا وقفوا لم يكفروا ولم يضلوا وقال عليه السلام اشتركوا في القناة